ما عليه يا روحي، ما عليه يا حبيبتي. والله ما عم نقتل حدا يا الله. والله ما قتلنا حدا. قول يا الله، قول يا الله. يا رب. قول يا رب يا الله. يا الله. والله لا يا روحي حبيبتي، عيني يلا. عم يوجعني. ما تفتحي شوي على الإبرة؟ لا ما تروح شيء. يلا هلا ترتاح إن شاء الله، ترتاح. يلا هلا بس تاخذ مفعول الإبرة شوي. يلا. شو اسمك؟ كفاح. كفاح شو؟ أبو حمد أبو حمود. يلا عيني. صارت فيها أجرة؟ يا رب. لا ما في شيء. راسي. والله اجري.